حبوباتي عقبت la vidéo، عقبتها، انا راني نزيد نصور باش ما تكبرش. حنوري لكم هادو هما اللي قلت لكم عليهم، هادو هما. هادو هما c'est 18 اورو قريب قريب. هادي كيما تاعي راكم شفتوها نطيب فيها. هادو ما les 14 اورو خياتي، هادو ما les 14 17 اورو 14 اورو. على بالكم واش عجبني انايا؟ عجبني هدايا والله غير عجبني. c'est 2 euros هكا كي تقلي ولا هكا تغدي ديري مقلة. انا لازم نشري مقلة تاع الاخر. شوفوا هذا هادي هايك مقلة. voilà c'est 19 وقريب 20 اورو خياتي. هذه هي اللي ما شفتهاش مليح هذيك خطره. donc عندها ثلاثة زوج مقلات، هذا ما كان زوج مقلات عندهم اليد، ما فيهاش بزاف، ما فيهاش بزاف، قريب 20 اورو. هادوما مقلات اللي قلت لكم عليهم. voilà هادو هما ثلاثة فيهم. voilà حبوباتي. وتقالة تقال تاني c'est 20 اورو. قولوا 20 اورو خياتي. انا هكا ندير كي شغل. voilà هادو هما ثلاثة مقلات، ثلاثة مقلات 27. هادو ما لي 12 اورو خياتي. هادو ما صغار. اي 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 هادو ما صغار خياتي 12 اورو. voilà عندهم لوطا، عندهم كلش. واحدة هكا واحد يدير تكتوكه والله غير هايلة خياتي، فهمتوني. انا هذيك خطرات ديت كبيرة. او راني نشوف فيها هادوما تاني شابين خياتي، هادوما شابين aussi. هادي ماهيش كبيرة كبيرة كيما اللي ديتها، هذيك كبيرة بزاف. بصح c'est là c'est combien monsieur؟ Je trouve le prix pour celle-là. Vous l'avez pris celle-là? Oui, je l'ai trouvée ici, c'est tout. Quelqu'un va peser ici. Le prix, c'est quoi? C'est celui-là. Normalement, le prix. Il est où? Il est ici. 18? Ouais, 18 euros. Presque 20 euros. 20 euros. خياتي 20 euros هدية. Ouais, c'est 20 euros, mais مليحة. مليحة ماهيش كبيرة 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 كيما اللي ديتها. مهم ماشي كبيرة كيما اللي ديتها خياتي. bon هادوما 6 اورو، هادوما 6 اورو. مش عارفه الا يمشيو في الكوشة تاعي برك انايا. هادو نخافهم، عجبوني هادو 6 7 اورو حبوباتي. بصح خفاف هادو، ما يمشيوش في الكوشة تاعي. هذا هو ال problème هنايا. شوفوا مقلات الله يبارك، شوفوا 13 اورو قريب 14 اورو. voilà 14 اورو mais كبيرة لا يبارك. هادي 6 اورو. انا نحوس التيفان خياتي. voilà هادي تاع تيفان. انا نحوس تاع البيض هكا، ولا ديري فيها البيض ديري خاوتي. هذيك تاعي كبيرة بزاف. bon هذا حبيت نديه خياتي. c'est 3 اورو قريب 4 اورو هدايا. C'est normalement c'est 4 euros non ça. Voilà خوتي هدايا نديه نقطع فيه البصل، نقطع فيه، فهمتوني. Voilà هذا نديه نقطع فيه حوايج خياتي. هنايا ما كانش les plats اللي نحوس عليهم. هادوما كاع عندي كاينين. هادوما خياتي c'est 4 اورو. هادوما تاع les gratins، بصح ما نقدرش نبعثو للدار هدايا. هذا يا خياتي نكون بعتو للدار يتكسر في الطريق. انا حابة درك ندي كوكوطه خياتي، كوكوطه تكون عندها لغطا هذه ثقيلة بصح ماشي تيفان. هذا هو ال problème، c'est pas تيفان خياتي. انا حاجة ماشي تيفان نخاف. voilà هادوما كاع تاع الحديد. donc هادي ما عندهاش 9 euros، بصح 9 euros، بصح كي شغل كاسرونه. ندي كي شغل كاسرونه تقدري ديري هكا فيها، بصح ما عندهاش الغطا خياتي، ما عندهاش الغطا. راني نشوف فيه هادي، شوفي هادي عندها الغطا، normalement c'est 12 13 اورو هادية. هكا واحد وحده ولا يدير انا مهم نحوس تيفان خياتي، فهمتوني؟ هذا ما نحوس انايا. voilà هادي c'est تيفان خياتي وهايله، وندير تشكشوكه وندير فيها، فهمتوني؟ هذه كبيرة بزاف، هذيك اللي ديتها راني خبيتها باش نبعثها للبلاد. هذيك خياتي كبيرة بزاف. Voilà. Quand tu regardes, c'est vibrant. راني نحوس على المقله، مقلة خياتي صغيرة mais لازم تكون تيفان. هادو كاع تاع الاخر، هادو ما عجبونيش، هادو ما عجبونيش. هادي ما voilà. دوك نقدم لهنايا خياتي مقلات، والله ما مقلات ما عندهمش. هادي مانيش عارفه شحال هادي هنايا، ياك ما كانش le prix، مانيش عارفه شحال. المهم عجبني هذا ديتو تاني. دوك نوري لكم كاع بشوية بشوية بشوية. هذا تاع بطاطا خياتي، c'est 1 euro، قريب 2 اورو. هادو المغارف 6 اورو، 6 اورو خياتي. هادو ما كاع تاع الاخر. هادو ما 1 euro، 1 euro فيهم الموس، فيهم كلش. voilà c'est 1 euro، قريب 1 euro، non 2 euros. voilà حبوباتي كيما المواس هادوما. ومن بعد برك خياتي نشري نبعث للبلاد هادوما كاع. bon هادوما تاني شابين خياتي، هادي 3 اورو، هادوما 2 اورو. هادو كشغل كسكاس هكا تقطري حاجة هكايا ولا هادوما كاع. ومن بعد نرجع ليهم حبوباتي ماشي دروك. voilà عندهم كاع هكايا المواس ثلاثة هكايا. انا نحوس على الكبار خياتي. ومن بعد هادوما تاني نشري ونبعث للدار. voilà هذا يا حبوباتي، هذا يا فيه كلش، هذا يا فيه كلش، فهمتوني؟ هذا يا فيه كلش حبوباتي، فيه ستة، خمسة، خمسة 10 euros، خمسة 10 euros. Voilà شوفوا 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 شوفوا، على بالكم شحال؟ c'est 5 euros، 5 euros خياتي. هذه قالت لي عليها بنت عروسة اختي، قالت لي جيبي لي وحده c'est 4 euros، والله نديها، خفت ما نلقاهمش خياتي، c'est pour ça خفت ما نلقاهمش. Bon هادوما 1 euro. Ah là là، هادوما درك خياتي 1 euro، mais ما على باليش الا ثلاثة ولا واحد، normalement ثلاثة 1 euro، لازم نسقسي. هادوما 1 euro، هادوما خاوتي ملح هكايا الفارينة كي ديري كاطو ولا هكايا. ندي زوج برك درك نسحق زوج. وهادوما قريب 2 euros. Voilà حبوباتي. Voilà هادوما je sais pas ملاحة كديري فيهم. هادوما ديروا هكا فيهم الفلفل، ديريهم فيهم طوماطيش، ديروا فيهم. بصح لازم نشوف شحال هادوما دوك قبل، فهمتوني حبوباتي؟ Voilà، هادوما 1 euro، 1 euro قلت لكم. Voilà، ديري فيهم الاخرين. هادي نديها خياتي، كي لقيتها نديها. دوك نشوف هادوما تاني تاع الاخر اسمو تاع الحليب وتاع، بصح انا خايفة هادوما نبعتوهم يتكسروا، فهمتوا؟ Voilà، كاين بزاف حوايج خياتي. هادوما c'est 3 اورو، هادوما قريب 4 اورو، ها هو قريب 4 اورو. Voilà، هادي تاع التوم خياتي مليحة، هادي مليحة تاع التوم، بصح je sais pas شحال. هادي تاع التوم je sais pas شحال، لازم نسقسي شحال هادية. ديري هكا التوم وديريها، c'est bien، لازم نسقسي. حبوبه اللي راكم تشوفوا هادوك هما les cocottes خاوتي. غلط في الحساب انايا، كاينين ربعة بصح 27، قريب 28 اورو، قريب 30 اورو، ماشي 30 euros mais قريب، فهمتوني خياتي؟ Voilà، donc حسبت الغلط تاعي، ماشي هكا قلت لكم، ما شفيتش، c'est ça، ما شفيتش. وهذه كوكوطه صغيرة تاني، هادو normalement c'est 14 اورو، 14 اورو، هادي 15 اورو. Voilà، واحد وحدو خياتي. شوف هادي وقيله كبيرة ولا قد هادي؟ هادي تاني مليحة بصح ما تقدريش طيبي، هذيك ديتها باش ندير تكتوكه فيها برك. هذا ما كان خياتي. شوفوا البنات، والله العظيم هادوك اللي ديتهم هنا، هذيك اللي ديتها والله ما كاينو، خلاصو، فهمتوني؟ خلاصو داوهم كاع، ما كانش خياتي. والله يا خاوتي مصيبة والله. انا هادو ما راني نشوف فيهم 1 euro خياتي، الا ما نكذبش والله العظيم c'est 1 euro هادوما، je sais pas. والله يا خاوتي زدت تاع تيفان، واش خفيفة، ماشي زعما خفيفة تاع تيفان. Voilà، mais c'est هكايا نشوف 1 euro خياتي، لازم نشوف هنايا. مازال ما شفتش هادوما حبوباتي، مازال ما شفتش هادوما. فيهم شحال؟ فيهم زوج. هادو لو قلت لكم نخافهم انايا، هنا راهم يبانوا يشعلوا في الكوشة تاع تريسيتي، بصح والله يا خوتي خفتهم انايا. هادو ما لازم الا بعتهم للدار، mais صغار، راني بعت هذيك كبيرة. والله العظيم هادية هادية تاني. هادوك هما، انا هادو ما كاع لازم نسقسي خياتي مقلات هادو. حبوبتي والله عجبتني هادي، عجبتني هادي خياتي، ومليحة مليحة خياتي، تاع بلاستيك هنايا يعني ما شاء الله. وشوفوا طيفانة، انا c'est pas تيفان mais ثقيلة ومليحه، بصح ما على باليش شحال. قالت لي روحي la caisse، دوك نشوف ندي soit هادي soit ندي هادية، فهمتوني خياتي؟ واحدة منهم نديها. هاديك ماشي سومه تاعها خياتي، هاديك هي سومه تاعها 66، قريب 7 اورو، هاديك 7 اورو. ولا حبوباتي هذا ما كاين نوري لكم. راني وريت لكم اليوم كلش، راني درت. Voilà، دوك نشوف خياتي. هادوما كاع حوايج ومن بعد ان شاء الله نرجع ليهم اللي ما عنديش. D'accord، كيما هادو شابين تاني، شوفوهم. كاطو هكايا صغير ولا كانوا يجيبوا هادوك الاخرين تاع الكاطو فيهم ثلاثة، راه ما كانش. لازم واحد كل سمانه يجي خياتي، ولا 4 ايام 5 ايام يجي، parce que يجيبوا جديد، فهمتوني. هذه صغيرة باش زعما ديري فيها صغيرة مش كبيرة. هذه c'est 1 euro normalement. هذه تاني، هذه دير voilà قريب 2 euros. هذه تتحل هكايا. Voilà حبوباتي، تقطري فيها هكا حوايج كي طيبي مقارون ولا les pâtes ولا هكا، تقطري فيها هكا. راني نشوف فيها شبه هذه مليحة خياتي. وهذا واش c'est des plats، هادوما كاع c'est des plats خياتي، فيهم 3 6 اورو، قريب 7 اورو. حبوباتي نخليكم، راني درت بزاف les vidéos كبار. D'accord، هادوما تاع الخبز، تاع الخبز ولا مانيش عارفه. حندور الفوق نشوف واش كاين خياتي، ومن بعد ان شاء الله نتلاقاو.